نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رئيس الحفلة المؤقر وسادة البررة وزملاء الصالحين، إني أتمنى أن أخطب بين أيديكم خطبة يسيرة وجيزة حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فالالتماس منكم جميعا أن ترغبوا في السماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض، لذلك هدى الناس إلى الصراط المستقيم والشؤون التي تهديهم إلى الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فأولئك هم المفلحون. إن هذه الآية تدل على أن المسلمين يجب عليكم أن يشكلوا فئة خاصة تأمر بالأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش والذنوب الكبيرة والصغيرة. عندما تقوم هذه الجماعة بهذا الأمر المهم، فعدد كبير من أفراد المجتمع البشري يستحق الجنة وآلاءها، وعندما تنصرف هذه الفئة عن وظيفتها يستحق عدد كبير من الناس العذاب الخالد والجزاء الدائم المؤلم. إخواني، ألا تعلمون أن أبرز صفات المؤمنين والمؤمنات أنهم يأمرون بالمعروف إذا وجدوا الفرصة وينهون عن المنكرات والفواحش إذا منحوا الوقت لهذا العمل الجليل، كما ذكر الله تعالى في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إن الله تعالى قدم ذكر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ثم ذكر إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. هذا الضرب من الذكر يدل على أهمية الأمر بالصلاة والزكاة والخير والفلاح والسعادة، والنهي عن الشرك وشرب الخمر والزنا والكذب والمكر والظلم والجور والكبرياء والكفر بالله والفسق والفجور. حينما يترك العبد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في مجالسه ومحافله، في بيته وحجرته، في درسه وتعليمه، يترك الله تعالى قبول دعوات عبده. فيا أيها الإخوان، قوموا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كونوا أقوياء جدا على الكفار والفجار. كونوا شبانا أقوياء على أعدائكم، أعداء الإسلام والمسلمين. هذا هو سبيل النجاة من الكفر وطريق النور إلى الجنة. وبذا أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله.